مرحبا بنات، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بألف خير. اليوم الفيديو راح يكون مختلف على الفيديوهات اللي انا بعملها بقناتي. اليوم الفيديو راح يكون على وصفة الكورن فليكس او السيريال اللي بتعمليه بالبيت بمكونات طبيعية وخالية من المواد الحافظة. صراحة أنا جربت هيدي الوصفة وحبيت أشاركها معاكم. هيدا الكورن فليكس فيك تاكليهم بالفطور مع الحليب، ممكن تضيفيهم على الزبادي، ولا ممكن تاكليهم هيك مثل ما بعمل أنا. طعمهم كتير حلو. أتمنى تجربوا هيدي الوصفة وتعجبكم. وحبيت أقولكم إنه هيدول الكورن فليكس صحيين، فيك تاكليهن وما تخافي إنه ما رح تنصحي. فإذا حبيتوا تشوفوا الفيديو رح خليكم مع المقادير. بالنسبة للمكونات رح نحتاج للشوفان. رح اكتب لكم كل المقادير قديش. بعدين رح نحتاج الرز اللي بيجي هيك سوفلي. لو ما عندكيش ممكن تستغني عنه، ما تستخدميش. بعدين رح استخدم كمان بودرة الكوكو. بعدين رح احتاج للكينوا كمان سوفلي. الكينوا هي هيك بتكون، بس هيدي سوفلي. بعدين رح نحتاج للكاكاو. انا اخذت الكاكاو 100% كاكاو، يعني مش ما فيش سكر. بعدين اخذت كمان بذور الكتان، بيجي هيك شكلها. انا اخذت ملعقة كبيرة وطحنتهم. وبعدين راح استخدم السيرو داغاف هيدا، بس فيك تستخدمي كمان العسل. وهلأ راح وريكم الطريقة. راح احط كل المكونات: الشوفان، الرز، الكوكو، الكينوا، الكتان، بعدين الكاكاو. بحرك كل شي مع بعض حتى يندمجوا. وبعدين راح اضيف السيرو داغاف. مثل ما قلت لكم فيكم تستخدموا العسل. بعدين راح خلطهم كتير منيح. ممكن تستخدمي ايديك عشان لو حركتي بس بالملعقة ما راح يندمج منيح. انا راح اخلط بايديا، طبعا غسلت ايديا منيح. بعدين بتحركيهم منيح حتى يتجانس كل المكونات. بعدين لما خلطتهم منيح حطيته هلأ بلاطة تبع الفرن، وحطيت كمان الورق، وراح دخلهم للفرن درجة الحرارة 180 تقريبا 5 ل 6 دقائق، مش اكتر، لانه لو خليتهم اكتر رح ينحرقوا. انا هلأ خرجتهم من الفرن
مثل ما شايفين. مش عارفة اذا هما بيلزقوا شوي، بس مش مشكلة، بعدين رح يصيروا هيك مقرمشين لما يبردوا. انا خليتهم بالفرن 7 دقايق، لانه اول مرة لما عملت الوصفة دي خليتها 8 دقايق فاتحرق شوي، عشان هيك خليتهم بس 7 دقايق. وكنت حابة اقول لكم على الوصفة، لو ما عندكمش الروز والكينوا سوفلي اللي انا استخدمتهم، انتم ممكن تستبدلوهم باشياء تانية. مثلا ممكن تستخدموا السمسم اللي بنقولوا له جنجلان، ممكن تضيفوا مكسرات، تاخذوا المكسرات وتدقوها شوي. ممكن يعني تستخدموا الاشياء المتوفرة عندكم. المهم في الوصفة هو الشوفان، بعدين انتو فيكم تضيفوا الاشياء المتوفرة عندكم في المنزل. اتمنى انه الوصفة تكون عجبتكم. لو عجبكم هيك انواع فيديوهات، يعني اشياء وصفات هيك خفيفة اعملها معاكم، اعملوا لي لايك واكتبوا لي كومنت. بقلكم شكرا كتير على المشاهدة، ومع السلامة.